اهلا اهلا البنات، اهلا الدراري، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. ما ديوش على هذه الحاله. ايوا شنو نقول لكم، هذه غيبه باش غبت عليكم. المهم جيتو شفت معايا الجديد. اشنا هو الجديد؟ الشعر شيب الشيب. ايوا شنو هو الحل مع دابا؟ واخا كاين، واخا هذه يلاه بدا شهر مارس، ولكن بدات عندنا هنا شوية الشميشه، والشميشه واخا كاين البرد كاينه ديك الشميشه كتبعث الامان، كتبعث الامان وكتسخن الراس. قلت اش غندير باش نقادو الحالة الواحد باش يتهلا في راسو، يعجب راسو بعدا قبل ما يعجب الناس، ولا كاع ما يعجب الناس. المهم قلت اش غندير، غادي نصبغ شعري وما بقيتش باغا هذاك الكحل. انا كندير الكحل ولكن كيطرطق الشيب، ما بقيتش باغا ندير هذاك الكحل بوحدو. ايوا ندير واحد اللون سميتو اللون سويرتي مولانا تربح موسوله مكانه. بغيت ندير هذا اللون هذا، ها هو هذا، ونخلطو مع الكحل باش يعطيني بحال الكحل فيه des reflets. واش يعطيني كحل فيه des reflets؟ والله يصدق عاطيني شي rose، الله اعلم. وشوف شوف شوفوا باش تعرفوا، يعني الواحد اللي ليها ليها. شوفوا فاش نخلطو، كان عندي هذاك le bol ديالو اللي كيديروا فيه داك الشيء professionnel، نخلطو فيه. المهم الواحد يبقى على طبيعته كما هو. المهم بقاو معايا ما تزابيوش، كنشوف مزيان الكاميرا. المهم ما تزابيوش، بقاو معايا وشوفوا الخليط كي غادي يكون. اهلا اهلا البنات، اهلا الدراري، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. ما ديوش على هذه الحاله. ايوا شنو نقول لكم، هذه غيبه باش غبت عليكم. المهم جيتو شفت معايا الجديد. اشنا هو الجديد؟ الشعر شيب الشيب. ايوا شنو هو الحل مع دابا؟ واخا كاين، واخا هذه يلاه بدا شهر مارس، ولكن بدات عندنا هنا شوية الشميشه، والشميشه واخا كاين البرد كاينه ديك الشميشه كتبعث الامان، كتبعث الامان وكتسخن الراس. قلت اش غندير باش نقادو الحالة الواحد باش يتهلا في راسو، يعجب راسو بعدا قبل ما يعجب الناس، ولا كاع ما يعجب الناس. المهم قلت اش غندير، غادي نصبغ شعري وما بقيتش باغا هذاك الكحل. انا كندير الكحل ولكن كيطرطق الشيب، ما بقيتش باغا ندير هذاك الكحل بوحدو. ايوا ندير واحد اللون سميتو اللون سويرتي مولانا تربح موسوله مكانه. بغيت ندير هذا اللون هذا، ها هو هذا، ونخلطو مع الكحل باش يعطيني بحال الكحل فيه des reflets. واش يعطيني كحل فيه des reflets؟ والله يصدق عاطيني شي rose، الله اعلم. وشوف شوف شوفوا باش تعرفوا، يعني الواحد اللي ليها ليها. شوفوا فاش نخلطو، كان عندي هذاك le bol ديالو اللي كيديروا فيه داك الشيء professionnel، نخلطو فيه. المهم الواحد يبقى على طبيعته كما هو. المهم بقاو معايا ما تزابيوش، كنشوف مزيان الكاميرا. المهم ما تزابيوش، بقاو معايا وشوفوا الخليط كي غادي يكون. المهم ها هي la couleur الاولى اللي درت، اللي خلطت، هي هادي الرقم ديالها 888 ديال هاد la marque cerise noire، ولكن انا كيبان ليا violet mauve. المهم اللون انا تيعجبني الصراحه، يعني كل وحده ما عندها الشيب وديرو c'est bien. انا مع الشيب قلت خصني نخلط مع الكحل، حيت sinon غادي يجي داكشي مبرقع مبرقع ومفرقع. المهم ها هي انا خلطت هادي باش comme ça يكون عندي، نكون واخده راحتي في التخلاط. خليطو جليطو وطليسو لي رؤوسكم. المهم ها هي هادي غادي نكملها، كنت نقول نزيد نطربها، نزيد نخلطها مزيان ومن بعد نزيد على هاد la couleur الكحله. ايوا باش انا حيت شنو باغا الشعر كحل ويكونوا فيه هكا des reflets، زعما باش الواحد كينوع كيغير الشكل ديالو. المهم بقاو البنات ما تزابيوش. المهم ها نتوما البنات، المهم كيف كتشوفوا هنايا عندي شنو هو هذا، mélangé avec هذا la crème colorante هذا ديال الكحل، هادي l'huile végétale، هادي تدار تتخلط مع ال crème colorante. ومع هاد النص قريعه هادي باش ما كيتضررش الشعر. فاش بغيت نقول لكم البنات، وهنايا عندك l'après-shampoing، الملين، البلسم اللي بغينا après-shampoing. هاد la marque هادي ديال la couleur الشعر كحل شريتها بشي 5 اورو، noir preto. فمع ذلك هنايا واخا ما كتمشيش هذيك القضية ديال مع رخصو تخلي نصو، عندك la crème وعندك la matière اللي كتخلط معاها، وعندك هاد الزيت هذا huile végétale باش كتحافظ على الشعر، حيت كتعرفوا ان هادشي كله مواد كيماوية كتخسر الشعر، ف ها هما دايرين باش ما يخسرش الشعر. هاني رجعت، اهلا البنات، انا رجعت لكم عاوتاني. المهم صباغ تبارك الله داك الشعر، بقيت بهذيك الصباغ اللي وريتكم قبيله. اش نقول لكم، بقيت بها علي هي خصها تبقى بها نص ساعة حتى 45 دقيقه. انا لا، بقيت بها شحال؟ بقيت بها 3 السوايع، ساعتين ونص، ساعتين ونص، ساعتين ونص. صافي غسلتها. هانتوما كاين فيها واحد ال reflet هكا شويه، ملي كندير هكا كيبان لكم. صافي، والحاجة اللي درتها هو انني من حيدت النضاضر باش ندير الصباغه، ف العلامه. المهم هنايا بقى لي هذا الصباغه في شعري، في الجلدة ديالي. درت ليها لاسيتون، كنت غادي نصدق مقفره على راسي، ولكن ما بينش بزاف. نديرو بحال هكا زعما داكشي الزوز اللوز هكا. ايوا دابا خصنا نديرو شي عكيره، نديرو شي عكيره وبقاو معنا نوريكم العكيره اللي غنديرو. هانتوما شفتوا كاينين des reflets زوينين، ولكن راه من الواحد ملي كيشوف هذاك، اش نقول لكم، هذيك اللون هكا داير، كيقول واو، كي غادي يكون هذا، كي غيخرج لي هذا اللون. ايوا ما نقولش لكم، ما نعرفش لكم يا بنات يا بنات. انا دابا جيت للضو، شي داكشي زاز اللوز. المهم البنات، الا عندكم شي اسئلة طرحوها عليا، اللي عارفه نتقاسم معكم كمعلومات، وتهلاو في راسكم. ولا عجبكم الفيديو like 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 و partage. تشاو عليكم. هاني رجعت، اهلا البنات، انا رجعت لكم عاوتاني. المهم صباغ تبارك الله داك الشعر، بقيت بهذيك الصباغ اللي وريتكم قبيله. اش نقول لكم، بقيت بها علي هي خصها تبقى بها نص ساعة حتى 45 دقيقه. انا لا، بقيت بها شحال؟ بقيت بها 3 السوايع، ساعتين ونص، ساعتين ونص، ساعتين ونص. صافي غسلتها. هانتوما كاين فيها واحد ال reflet هكا شويه، ملي كندير هكا كيبان لكم. صافي، والحاجة اللي درتها هو انني من حيدت النضاضر باش ندير الصباغه، ف العلامه. المهم هنايا بقى لي هذا الصباغه في شعري، في الجلدة ديالي. درت ليها لاسيتون، كنت غادي نصدق مقفره على راسي، ولكن ما بينش بزاف. نديرو بحال هكا زعما داكشي الزوز اللوز هكا. ايوا دابا خصنا نديرو شي عكيره، نديرو شي عكيره وبقاو معنا نوريكم العكيره اللي غنديرو. هانتوما شفتوا كاينين des reflets زوينين، ولكن راه من الواحد ملي كيشوف هذاك، اش نقول لكم، هذيك اللون هكا داير، كيقول واو، كي غادي يكون هذا، كي غيخرج لي هذا اللون. ايوا ما نقولش لكم، ما نعرفش لكم يا بنات يا بنات. انا دابا جيت للضو، شي داكشي زاز اللوز. المهم البنات، الا عندكم شي اسئلة طرحوها عليا، اللي عارفه نتقاسم معكم كمعلومات، وتهلاو في راسكم. ولا عجبكم الفيديو like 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 و partage. تشاو عليكم.